من الناس من يقول الشرك هو عبادة الأصنام، عبادة الأصنام فقط. نعم، عبادة الأصنام شرك، ولكن دعاء الأولياء والصالحين والاستغاثة بهم والاستعانة بالأموات هذا أيضا شرك، وهو ما عليه كثير من المنتسبين إلى الإسلام. تعظيم القبور والتبرك بها وزيارتها لأجل النفع ودفع الضرر هذا شرك أكبر، لأنه عبادة لغير الله، ما هو بس عبادة الأصنام. وسيأتيكم أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث إلى قوم متفرقين في عباداتهم، منهم من يعبد الأصنام، ومنهم من يعبد الأشجار، ومنهم من يعبد الملائكة، ومنهم من يعبد الأولياء والصالحين. فقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم، ما فرق بين من يعبد الصنم ومن يعبد الأولياء والصالحين، ما فرق بينهم، قاتلهم جميعا، لأنهم كلهم مشركون، ما فرق بينهم في الحكم كما يفرق هؤلاء الذين يعبدون الأولياء والصالحين والقبور ويبنون عليها المشاهد، يقول هذا ما هو بشرك، الشرك عبادة الأصنام، ونحن ما عبدنا الأصنام. عبادة الأصنام نوع من أنواع الشرك، ما هو الشرك مقصور عليها. يجب أن تعرف هذا ولا تنخدع بأقوال هؤلاء، يسمون الشرك بغير اسمه، يقولون هذا توسل. الاسم ما يغير الحقيقة، أنت لو سميت السم عسلا ما تغير السم، هو سم والاسم ما. فإذا سميت الشرك لأنه توسل هذا ما يغير الحقيقة، هو شرك، وهذا توسل بالصالحين، أن نتوسل بالصالحين لأنهم صالحون ونحن مذنبون وهم أقرب إلى الله منا. الله ما أمرك بهذا، الله أمرك أن تدعوه مباشرة، تدعو الله مخلصين له الدين، وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. ما قال ادعوا لي بواسطة فلان ولا توسلوا لي بفلان، ما قال هذا. فأنت ادعو الله مباشرة، والله يسمع وهو قريب مجيب سبحانه وتعالى. إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعا. ما يحتاج تكتب له ورقة ومعروض، ولا يحتاج توسط واحد يروح لمه ويقول له مثل ملوك الدنيا أبدا. ارفع يديك في أي مكان وفي أي زمان، ارفع يديك إلى الله وادعه، والله يسمعك ويقدر على إجابتك. فلماذا تلف تروح مع طرق ما أمر الله بها؟ الله قال ادعوني، ما قال توسلوا إلي. أما قوله اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة، الوسيلة الطاعة، يعني أطيعوني. الوسيلة الطاعة سميت وسيلة لأنها تقرب إلى الله عز وجل. هذا الوسيلة أنك تتخذ واسطة من الخلق، هذا تفسير باطل، تفسير باطل وضلال. الوسيلة هي العبادة والطاعة، هي سميت وسيلة لأنها تقربك إلى الله جل وعلا. ما لي إليك وسيلة إلا الدعاء، ما لي، يقول الشاعر ما لي إليك وسيلة إلا الدعاء. الدعاء هو الوسيلة، العبادة هي الوسيلة. فهذا يجب أن المسلم يعرفه. كل اللي قلت الشرك يقول أعوذ بالله، تعوذ من الشرك، وهذا صحيح طيب هذا. لكن لو تسأله ما هو الشرك ما يدري وش الشرك، إما أنه ما يدري
وإما أنه يفسره بغير تفسيره. هذا ضروري أنك تتعلم التوحيد وتتعلم ما هو الشرك الذي يفسد التوحيد من أجل أن تتجنبه. أنت إذا لم تعرف نواقض الوضوء يمكن ينتقض وضوءك ما دريت. إذا ما تعرف تدرس نواقض الوضوء تعرفها حتى تتجنبها وتحافظ على طهاراتك، يمكن ينتقض وضوءك وتصلي وأنت على غير وضوء وأنت ما تدري. كذلك أخطر من هذا إذا جهلت ما هو الشرك. قد تشرك بالله، وخصوصا أن هنا دعاة إلى الشرك، دعاة ضلال يدعون الناس إلى الشرك ويزينون الشرك، يألفون فيه مؤلفات. الخطر عظيم. إن لم تلجأ إلى الله وتتعلم أمور دينك وعقيدتك هلكت مع الهالكين، ولا حول ولا قوة إلا بالله، سبب الجهل. الله ما ترك لنا عذرا، أرسل إلينا رسولا وأنزل علينا كتابا وأقام علينا الحجة وأزال عنا الجهل. اقرأ القرآن يا أخي، شوف كم فيه من آية تحذر من الشرك وتبين ما هو الشرك في القرآن العظيم. ولكن تقرأه بس مجرد تحسين صوت وحفظ وما أشبه ذلك، هذا ما يكفي. لازم تقف عند كل آية وتعرف معناها، خصوصا آيات التوحيد والآيات اللي فيها التحذير من الشرك، من أجل أن تحافظ على عقيدتك وعلى دينك، تسير على منهج صحيح.